السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلونكم؟ زينين؟ طبعا اليوم سويت مفاجأة للجهالي وش طبعا، واحلى مفاجأة جايب العلاوي والبنين. احلى مفاجأة العلاوي والبنين بهاي العلاقة. شنو المفاجأة؟ تعالوا، ان شاء الله تعجبكم، تعالوا شوفوها. اليوم جايبين حلويات، وتعالوا شوفوا شلون راح يصير رد فعل بنين وعلاوي. هلا هلا بابا، هلا هلا بابا، هلا. تعال شوف جبت لك بابا، شوف جبت لك احلى مفاجأة البنين. تعال شوف جبت لك احلى مفاجأة. هلا بابا، هلا هلا بابا. تعال قعد، قعد هنا، قعد هنا. اوبا، قعد، تعال قعد، قعدي. جيب تليفون طفي. تعال شوف جبت لك اني. تعال خلي هنا. شوف جبت لك بابا. الله، هذا شنو هذا؟ ها؟ هذا مستني، ماشي؟ هاي الك. هاي شنو؟ هذا مسكين. هلا بابا، هلا هلا بابا، هلا. هذا همنا الك، ماشي بابا؟ شوف شوف هنا، هذا الك. شوف جبت ايش بعد. هاي شنو؟ بابا هاي شنو؟ الله، هاي شنو؟ هاي شنو؟ بعد هاي شنو؟ الله، ها؟ ما تردين؟ ليش؟ لا بابا، هذا حلو. طيب هذا شكليت تحت ما يفتح، ما يفتح. تعال شو جبت بعد بابا. هاي شنو؟ الله، هلا بابا، هلا. هذا شنو؟ هات هات، هذا شنو؟ هذا كاكاو، هذا كاكاو بابا. بعد الله، هاي شنو؟ وهذا هذا صابون بابا، صابون، هذا صابون. هذا مين مثل هذا؟ هذا نفس فيه وجهنا. هذا صابون. حلوات؟ تعال خليني يعني حتى نضمين. الله، هلا بابا، هلا. خليه خليه هنا، خليه هنا. هلا هذا هنا، هنا. طبعا شباب، طبعا علاو ما يدري بهاي الحلويات. علاو لو يدري يقلب الدنيا، يطير من الفرح. بس علاوي وين؟ وين علاوي؟ ها؟ طبعا علاوي بالمدرسة، زين؟ بس ما راح يرجع، هم راح نمتحن له وخلي نشوف شنو ردة فعله. تابعوا المقطع، ما راح اقول لكم bye bye، لا، نتابع علاوي ونشوف علاوي شنو ردة فعله، وبعدين اقول لكم bye bye. ايش جاي يسوي؟ ايش جاي يسوي؟ بابا بدنا نضمن. ما صار، حيجي علاوي، حيجي علاوي، حيجي علاوي ويشوف وين. خلينا نشوف علاوي ايش راح يكون مفاجأته. يعني من نشوف ايش راح يسوي، حيفرح لو حق بابا وين ديني ديني. طيب جيب الكافيه، جيب ماتي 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 ماتي. اعطيني واحد، اعطيني واحد، اعطيني واحد، ها؟ اعطيني واحد. ما يلا ما. ها؟ هذا علاوي وهذا علاوي. طبعا علاوي يجي المدرسة، هو ما يدري انا جايب حلويات. تعال شوفوا شنو ردة فعله. تعالوا يلا، تعال شوف، تعال شوف. غمض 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 غمض، سويت غمض. ما تعرف شلون تغمض؟ تعال لا تفتح عينك، تعال شوف جايب لك، شوف جايب لك. غمض، دير بالك تفتح عينك، دير بالك. اقعد هنا. غمض ولا تحكي. افتح عينك علاوي. هاي شنو؟ شنو هذا؟ يلا تعال افتحها، افتحها. شوف شنو من هنا، من هنا. هسه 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 افتحها علاوي. شوف هنا افتحها. تعال قرب قرب هنا. ذوقك شو طيبة؟ ذوقك شو طيبة؟ شو بها طيبة؟ لا بعد. ها؟ طيبة. عجبتك؟ غمض بعد. ليه شنو؟ غمض. هاي شنو؟ أنا من حلم. لا بابا حقيقي ليش ما جايبه كان يجي؟ الله لسه غبار. زين غمض علاوي. تعال تعال خليه بالقاع. بالقاع واحدة. اقعد هنا. غمض غمض. افتح علاوي. هاي العلاوي. احلى بسكت العلاوي. أنا أجيب بعدها يبي البيت. غمض علاوي. غمض. افتح علاوي. يا تعالي جاي، تعالي شوفوا. اسمع حبوبي. تعالي. شنو؟ حلوة طيبة مو؟ كذا انا احتضيته. غمض. افتح علاوي. لا بابا. شنو جايبني؟ هاي علاوي، هاي انت مو دائما تجيب لي 10، تجيب لي 8، تجيب 9. ما؟ اي هاي ما درجات، انت جاي تجيب لي 10 وتجيب لي 5 8 9، ماشي؟ بس بعد ما اريد 8، ما اريد 9، اريد كلها 10. ما تجيب لي 10 ما تجيب لك انا حلويات. ماشي؟ هسه عجبتك؟ ها؟ يا العجب قطعة الطاقة مالك. يا عجبتك هاي لو هاي لو هاي. كيف؟ هي عجبنك؟ أكل بابا مو كله مو. شنو رايك بالمفاجأة؟ والله حلوة. حلوة؟ طبعا إذا عجبكم المقطع خلوا like واشتركوا بالقناة. bye bye bye.